قلبا من ده اللي بان جنبنا من ده دلعش ولا كان ده الصف ده يشهد لنا علي سقف الولعة لو عدل الدلعنا ومشينا على المية ولا وقعنا شوفوا بحر كف دلعنا قبل ما يحصل قلبان قبل ما الصيف ده يعدي ده يا رب الشط يقضي ويسد معاله ولع اصل الدلع ولع ولع مولعش من فتره واللي ما شافش القمر طلع ده يروح يجيب قطره اصل الدلع ولع ولع مولعش من فتره واللي ما شافش القمر طلع ده يروح يجيب قطره بنمشي الهوى على كيف نولع صفنا وما نهديش والصبح نقولها صبح الاخر اللي نخلينا نعيش والليل نسهر وسهرات اخر يحللنا وما يعديش ونولع النار ما نعلي النار ونزود ما نطفيش لو ما لقاش الدلع ده امال مين اللي يعيش اصل الدلع ولع ولع مولعش من فتره واللي ما شافش القمر طلع ده يروح يجيب قطره اصل الدلع ولع ولع مولعش من فتره واللي ما شافش القمر طلع ده يروح يجيب قطره ده احنا اللي زبطنا الهوى والصيف من الدلع استوى بحر وشط وبيجوا سوا مننا ياخدوا الاوكي زينا ما بقاش موجود قد الولع وقدود ولعت وحلى والمود ما نعيش الدلع ده ليه اصل الدلع ولع ولع مولعش من فتره واللي ما شافش القمر طلع ده يروح يجيب قطره اصل الدلع ولع ولع مولعش من فتره واللي ما شافش القمر طلع ده يروح يجيب قطره الصيف ده لما تطلب نجمة 501 شباك قبل الشحن هتتدلع وتولعها بمية ضعف شحنتك وكمان هتدخل سحب على مليون جنيه كاش أو تبقى واحد من المية اللي هيكسبوا 50,000 جنيه طول الصيف اشحن واكسب كاش بس الكاش بتاعنا بجد وغير أي حد